هنعمل وصفه العيش التورتيلا بحشوه تشيز كيك. هنحط ايه او محتاجين ايه؟ محتاجين زبده، عيش تورتيلا، مربى فراوله، مربى توت، جبنه كريم تشيز او اي نوع جبنه من غير ملح، وسكر بودره. طيب هنحط الجبنه كده، خلاص هنحطها كده، هنحط السكر البودره ونقلب كويس قوي. مش عارفين نقلب بايدينا، نقلب بالمضرب الكهربائي اهو، نفضل نقلب كده لحد ما نلم السكر كده كله. نحط كده، هنجيب بقى العيش التورتيلا كده، وهحط كده الحشوة. نعمل وصفة بقى، هي دي مش مليانة قوي، ممكن نزودها كده حتة مربى. شايفين بقى الحاجات الصغننة دي؟ من كده دايما الواحد ما بيحبش يرمي حاجة خالص. شايفين عملت قد ايه؟ هبتدي بقى احط دول كده وكده. كده بقى جاهز ان احنا ناكله، جاهز للاكل. كده نسيب دي شوية كده. طيب كده انا ممكن بقى ايه اقوم رشه كده، بما ان في رمان هتبقى حلوه قوي معاها الرمان. طيب وهنعمل ايه كمان؟ كنت المفروض اعمل سكر بعدين رمان، بس مش مهم. هنجيب كده وايه وارش كده سكر بودره بالمنظر ده.